انا لله وانا اليه راجعون. موت مغربي. بارطاجيو الاخوان. السلام عليكم الاخوان. وفاه واحد الاخ سميتو حمزة الودي. اخوتي غنكتب لكم السمية ديالو، ها هي وها التصويره ديالو. الاخوان راه توفى، دار عملية جراحية على القلب وما نجحاتش ليه. الاخوان راه توفى الاخوان في واحد المدينة سميتها مدينة ماناوس، اللي جات هي عاصمة امازوناس، واحد بولاية الولاية سميت ولاية امازوناس، المدينة ماناوس. صافي الاخوان، اللي شاف هذا ال live، الفيديو هذا، يبارطاجيه الاخوان باش والديه يسيقوا الخبار. الله يرحم الوالدين. الاخوان كلشي بارطاجي هذا الفيديو هذا باش والديه يسيقوا الخبار بان ولدهم حمزة الودي راه مات، الله يرحمه مسكين. ومن هنا لشهر الى ما اخوتي ما تحرك، مثلا ما فاتت شهر وما جا حتى واحد سول فيه، غي يتم الحرق تاعو. اخوتي هنا في البرازيل راه تيحرقوا اي واحد مات، اكثرية ما كانت عنده لا عائلة لا والو. وبارطاجيو هذا الشيء مع الوالدين ديالو، لانه هو اخوتي بعيد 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 على ال centro ساون باولو، بعيد على ساون باولو تقريبا مشي نهار ديال الطريق ولا حتى شي 3 ايام ديال الطريق اخوتي بال car، في الطيارة شي 4 السوايع، لانه بعيد، لان القارة البرازيل قارة. الخوت اللي شاف هذا ال live، الفيديو هذا، يبارطاجيه الله يحفظكم الاخوان باش والديه يسيقوا الخبار. هاد التصويره وهاد السميه ديالو. الله يحفظكم الاخوان.